ردينا يا موزع ردينا. احنا نبي كيس الماي يسكت والبعض نهقنا اتقالوا باغينا يموت ربك من كرش مكملنا. احنا نبي كيس الماي يسكت والبعض نهقنا اتقالوا باغينا يموت ربك من كرش مكملنا. ايدينا بالحق مجربة صيح الموت صيح الموت. احنا نبي كيس الماء يسكت والبعض عاني نهدنا اتقالوا باغينا يموت ربك من قدش بقلبنا. إدارة الإنتاج والتوزيع حسوني الفتلاوي. غدرك يشقلك من بعد حبي ما يجبالك حرقت وتابي بختلف عندك طعم الشفايف رحت وحضنت تشبيك مثل المشايف. بختلف عندك طعم الشفايف رحت وحضنت تشبيك مثل المشايف. يا قلب كلي قتلت قلبي حسين عوادي بعد حسين عوادي. اكسكلوزيف. تابعونا على قناة اليوتيوب للمنتج حسون الفتلاوي.